ديما كديري ليا بحال هكا، خصنا عرفنا المشكل فين كاين، وديما كديري ليا في الطريق بعيدة وخاويه. سبحان الله العظيم، هاد المنطقة هادي فيها غير الدراري الصغار. يجي mécanicien انا دابا منين؟ ويلي ويلي ويلي، مشاكل. السلام عليكم. عليكم السلام. لاباس عليك؟ ها لاباس الحمد لله. اسمح لي، سلمت عليك. حتى ولينا. واش كاين شي مشكل؟ يقدر نعاونك شي حاجة؟ هاد البلاصة هادي واحد ما كيدوز منها. الصراحة الطوموبيله هادي ديما كتبقى فيها. شنو المشكل هذا؟ الشمال ما عرفتش، دابا كنقلب انا كان هنا شي انت شوفي، ميكانيك انا ولا شي انا حاجة. ما خدمت بزاف ديال الخدمات ياك، انا غنشوف لك ياك، كنت ما نصلح نصلح، ما كانش غنحاول نقلب كاع شي ميكانيك ونجي باش نديباني في البلاصة اللي خطيرة. انت كنعرف كاين صحاب ديبوات هنا، فهمتي؟ صافي خويا، انت شوف. انا نشوف لك. واش ديما كدير كدير مشكل تكسيري ولا شنو؟ وليت كنكون غاده حتى كتوقف ليا، كتبقاش باغا démarrer. ما صافي. عرفتش المشكل فين. فهمتي، غير طلعت ما تستريسايش، انا غادي نشوف معاه وغادي صافي انا نجلس هنا. لا غير طلعت، عاود طلعت. نطلع عند طلعي، طلعي طلعي. واخا. ندوز. هاي من هنا، هاي. ربي حيد النوف ان شاء الله في مشكل. شوف لي. ها واحد الولد مسكين لقيته هنايا، لا درويش، شحال واحد داز من حدايا وما عبرنيش. لا لا دري في شكل مسكين، صايب عليا الله يكثر خيره، وما عرفتش المشكل فين. يلا سيري تا شوية ونعيط لك. سلام. يا بسم الله. هانتي اختي ضروري خاصك تشوفي ال mécanicien ياك. دابا تقدر توصلني؟ دابا مزيان، هانتي تقدري démarrer، وركي على ديك ال frein c'est bon، هاي دابا مزيان. شكرا. مرحبا، غير هي démarrer وحيدي من هنايا، ردني شوية خايبة. انت خويا اسمح لي بزاف، انا ما هضرتش. لا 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 الله لا، انا هادشي درت لي لابسه بالله والله. غير قبل عليا عافاك. هانتي اختي اسمك الله. سميتي وجدان. سميتي رياض. هانتي شوفي، هانتي غير حاولي دير اقرب وقت شي ميكانيك باش يقاد عليك، حيت المرة الجاية تقدر توقفك في شي بلاصة والدنيا خايبة، ما بقاش كما كانت الله يحفظك. دابا انت غير ديبانيتي. انا هاي ديبانيتي لك، غير تمشي عند شي ميكانيك ويقاد لك ان شاء الله. ما كيصحاب لي انت ميكانيك. لا ماشي لا انا دوزت بزاف ديال الحرفات، ماشي غير الميكانيك. وها انت دابا ملي ما بغيتي تاخذ من عندي والو، خلي عندي مرتك، حيت انا كيطرا لي هاد المشكل بزاف المرات. واخا. محمد. يا غير. كي داير؟ الله يحفظك. كلشي مزيان؟ وحنا نسلكون هاد الديوان. كي دوزتي نهار؟ تمام، تراك عارف. واحد bricole خفيف ظريف، مشيت قديت واحد السيد واحد اللعيبات ومشيت. فكرتيني. مشى انا راه درت واحد bricole، فهمتي، وركبت في الطاكسي وهادشي اللي جاب الله. دوز انا الطوبيس. لا خلي معانا. واخا عندك انت غتحتاج اكثر مني اخويا. انت سير خلي معاك، خلي ما عندك اصاحبي. هاد مول الكرا تا هو وقف عليا قبيلة، قال لك خاص فلوس كرا شهرين ما كيتسال. كنتي تجمع شي حاجة كتمشي شي حاجة اخرى، كاين دايز. تهلا ليا في راسك تاني، تكون مزيان وتهلا في الصحيحة. مشكل هذا اصاحبي، يلاه كنخلصو اصاحبي نهار واحد غير كيدوز الشهر اصاحبي. دابا كاع ما قال تابع على شي حاجة، كون الشهر طويل اصاحبي. واش غدير دابا؟ وانا هادشي اللي عندي، الا دبرت على هادشي هذا ما كاينش كيفاش نديرو، ولا هو نشوفو كيفاش نديرو شي حل ولا نديرو شي عاوتاني. والو. الحل ديالنا هو خاصنا نخدمو في شركة، البريكولات ما خدامينش ليه، حنا الحمد لله برزقنا ياك، واك كلشي تقلب علينا ولينا بالليل، عمي دا كلشي الولاد. انا محمد بغيت نسولك، دابا هاد عمنا هذا الا مشينا قلبنا عليه فين غتلقاه؟ عماه هو ولاد، يقدر يكونوا ولادو ظريفين، يقدروا ياخذوا واحد القلب يحنوا فينا ويمشيو ناخذوا لك المسائل ديالهم، فهمتي؟ انا وريهم لي، انا حيت ما كنعرفهمش، وريهم لي باش يقصدوا نيشان. هي خويا خلي هاد الجمريدك، انت ما فاهمش وما فاهم حتى بزاف، خليك عايش الحياة ديالك بسيطة جدا، تجيب شي حاجة تاكلها، تنعس، تفيق، تمشي تقلب على راسك. اللي المشاكل راه كبروا كثار وكثار وكثار وكثار. غنمشي نتوضا ونصلي ونمشي نعس بلا ما تفيق لي العشاء. غدا غنمشي ندفع ال CV اش اش كاين، راه نديرو بويدات. كلهم بالصحة والراحه. سلام. تصبح على خير. مربوطة هي خير، الله يفرجها وصافي. ندور في عينينا في هاد البيت بحال مسطين. خويا حسن، جيتي خويا؟ بخير. لاباس عليك؟ الحمد لله. مزيان؟ غير مع الخدمة. الحمد لله، والله الا بخير. العافية والصحة. كاين شي فطور؟ موجود الغدا دابا، ويلي راه الوحدة. باقي ما فطرتش انا الصباح، هذا الشيء فقت مشيت بلا ما فطور بلا تفطرش. والو، شنو ومع الخدمة وال stress والعصاب ما بقاش عندي شي وقت فين نفطر. ماشي مشكل، كاين الغدا، بغيتي الفطور موجود، بغيتي الغدا موجود. واش درت شنو هي؟ وجدان راه واقيلا خرجت. شكون شي اللي جات في الطوموبيل؟ لا لا، هذيك راه فاتحة. واش كنا وجدان جات وما عرف لقيتي ديالها راه هي هادي، واخا تعطلات شوية، ما فهمتش علاش ولات كتعطل هاد الايامات، مالها؟ ياك ما قال لك شي حاجة من هشام؟ لا لا، وجدان راه ما غتجيش دابا، تقدر تعطل شوية، ماشي هي راه قلت لك راه غير جارتنا فاتحة. علاش واش بغيتيها كتسول عليها كما بغيتها؟ لا، وما بقات شي واحد تشطر على اختو. لا. اي والله يدي. حقك اخويا. هاك يلا نوضي نوضي، وجدي ليا شي لعيبة ناكلها. صافي انا نوض. ولا خليتي شي غديري، خلي بلاتي تجي وجدان وناكلو كاملين. عيط لها، عيط لها، شوف الا بغات تجاوبك. انا غنوض نسخن الغدا وندير لك واحد الشلاضه باردة. واخا عيط لها. نشوفو وجدان فين هي. ما تجاوبنيش، انا عارفه ملي كدير شي زبله ما كتجاوبنيش. سلام رياض، ça va لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ كلشي مزيان؟ انا وجدان البنت اللي خدمت معاك صايبت ليها الطوموبيل. يا ربي يجاوب. ça va الحمد لله، انت لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاود؟ انا في الدار، ما كرهتش كنت تلاقينا ودرنا شي كافي هكا، نشكرك على ال geste الزوين اللي درتي معايا. مالكي وجدان انت كتهني بيك بزاف. طيب صراحة ايوا صافي، شوف النهار اللي يناسبك وقول لي ونتلاقى ديك الساعة. كاين بزاف الحوايج نهضروا فيهم ونتعرف عليك وتعرف عليا اكثر. صافي، صباح على خير، نهضروا من بعد. يلا bye bye. تا هو ميقدرش يبقى يهضر بزاف، كاريزما زعما. والله اختي صوفيا شنو تفكرت دابا ولا لا؟ واش تفكرتي؟ قول لي. عقلك في كرشك. لا لا، شي حاجة كثر. تعقل على الدري ولاد عمي هذاك محمد. اش بغيتي نفكرني فيها؟ واش مالهم؟ وتنقول لك راه اعوام، راه سنين سنين، سنين والمنين ما شفناهم. ما عمرك فكرتي شي نهار؟ لا، اش بغيت اخويا؟ لا ماشي غادي شنو بغيتي. صراحة داك الجو العائلي وكذا مفتقدين حنا صراحة في عائلتنا، ولكن ما عندنا ما نديرهم، ما كاريب ما كنحملهمش، ما كيدوزوش ليا اختي من هنا، واخا ما فهمتي، واخا ما عشتش معاهم بزاف صراحة والله العظيم. حتى انا بحالي بحالك ما عنديش معاهم اصلا. انا شي تلاقى معاهم في الزنقة واخا كنعرفهم دراسة ما كنعرفهمش. ياك؟ وياه اخويا حسن، نكذب عليك، انا ما عنديش معاهم، ما كنحملهمش، تهنيت منهم. اش جبدك اخويا كاع فيهم في هاد الساعة؟ عاد كي غيدوز عندي هاد النهار. عاد فكرتهم وصافي، انا ما قلتلكش شي حاجة. اجي قول لي واحد الدري صاحبي ميسور الحال، خدام مزيان، وقال لي الا كنتي كتعرف شي بنت ناس للزواج ما نكذبش عليك. ياك اخويا تشكيت عليك انا ولا متقل عليك؟ مالك كناكل لك رزقك؟ مالك اخويا شكون باغي تصيفطني؟ لا ماشي هكا ولا هو. دابا انا السيد اقترح عليا الفكرة، قال لي راك تعرف شي بنت ناس، وانا كنعرفو السيد معقول الله يعمرها دار. قلت لها لا وعسى تقدر تكون اختي بغات سميتو، ما لقاوش محسن. انا حسن بغيت تصيفطني مع الباب. تزوج نتوما اللي صغر مني بعدا، خليوني انا نقابلكم. تزوج انت تشوفوا وجدان، انا ماشي مشكل كيتزوج كيما تزوج، وزيدو ما كنفكرش في الزواج. ما كتفكريش في الزواج؟ واش كتفكر على الدورة ونخرجوا خسر الفلوس؟ قهرتيني بخسر الفلوس مبارك. حسن تزوج عليا كبر منك استنى شوية. حول ولا قوة الا بالله العظيم. فين غادي؟ تفرجي تفرجي. صافي غتقول لي جوج كلمات واش تمشي. حسن الله يعاونك. ما يمكنش باش كيدير هو راسي ضربني، راسي ضربني. بعدا كملت الجردة، سقيت المسائل، شطبت، نستنى بجوج. الو oui وجدان، ça va لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. دابا لا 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 ما عندي والو، لا لقيتيني يلا كملت الخدمة في واحد الجردة وغادي نمشي للدار. صافي واخا. عرفت هذيك الجردة. انت شوفي غير نمشي ندوش نبدل عليا ونجي صافي. يلا يلا bye bye، يلا صافي. واه نمشي. سي محمد. تعطل هذا شوية جات. السلام عليكم. رياض مزيان صافي لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ اخبارك؟ امورك بخير؟ الحمد لله. كما تعطلت عليك راك عارفه الطوبيسات التاكسيات فهمتي؟ شوية صافي. هذه هي كازا. كنتي تقولي لي ندوز من موراك نهز. عطيتني واحد الحي غتدخلي ليه، ما انتي تبارك الله 40 ساعة في l'orange اش غيديروا لك؟ انا كيعجبوني هاد الالوان. ما شاء الله جوزوني. ياك كلشي بخير؟ الحمد لله. من الدار الصراحة مزيان. دابا حنا دوينا بزاف، ولكن ما عرفتش شنو عندك زعما في العائلة ديالك، شكون كاين شكون ما كاينش. قبل ما نجي لك على عائلتي عرفتي براسك. ايوا اش غنقول لك، انا رياض كندويو بزاف في ميساجات، غير هو كندويو كنحاولوا ندويو غير عاوتاني على شي حاجة. bien sûr. انا رياض 20 سنة، كازا. عندي خويا محمد، الوالد والوالدة ماتوا الله يرحمهم، وبقيت مع خويا الكبير. سيدي متشرفين، انا سميتي وجدان، عندي 27 عام. حتى انا الوالد والوالدة ديالي ماتوا، عايشه مع خويا واختي. شوية صعاب وخايبين، mais انا عايشه العالم ديالي راسي، كنتسوقش ليه. نهار مات الوالد والوالدة كنت صغيرة بزاف، ومني كبرت عندي خويا شوية طاغي واختي حتى هي شاطه ماطا، وكنلقى التفكير ديالي ماشي بحال التفكير ديالي. سبحان الله العظيم. انا عندي خويا الكبير شوية انا وياه مفاهمين، وما عمر خسر ليا، هو اللي كبرني، هو اللي دار ليا بزاف ديال الحوايج. عاودي كيعاود لي على شي حوايج كانوا شحال في الصغر. واحد عمي الله يسمح ليه، حنا راه ماشي ما عندناش، ولكن عمي ياخذ مني الفلوس كاملين فاش مات الوالد ديالي. حنا ما كانش هذيك الساعة ما كانش شي واحد فينا عنده الحق باش يورث وداك الشيء، وكتبنا عليه وخدنا واحد القهوة وخدنا الاراضي. ودابا راه ما عرفتش مسكين الله، واش الا كان مات الله يرحمه. كاع اللي كيدي حاج الناس مع عمر ربي ما كيسهل، وانت ما خديتوهاش هنا تاخذوها في الاخر. اما احنا عندنا فلوس، عندنا كلشي، ولكن ما مرتاحينش. اختي عايشه العالم ديالها، خويا تا هو طماع باغي غير الفلوس، حاج الناس. يقول لي الفقر فيه هو الناس اللي نتوما لازم زوين كتكونوا مرتاحين. حنا الحمد لله ماشي ما عندناش، ولكن انا كنلبسوا داك الشيء غير كل مرة باش الحمد لله داك الشيء اللي كاين. شوف دابا حنا دوينا على العائلة بزاف، ولقيت بلي انت ما عندكمش، ولكن عندك خوك كيفهمك، وانا عندي خوتي ما مسوقينش ليا، يقدروا يبيعوني في اي لحظة على قبل مشروع ولا فيلا ولا دار. كاين ما تطلعوا هاد شي تشربوا شي حاجة؟ انا نعرض عليك. لا دابا شوف دابا سمعي، شوف غادي نمشيو. شوف راه ما قلتش بحال ما كزعما راه يساليش. الو. هو هذا. شكون؟ ها؟ الله يحفظك خويا، الله يكبر بك. دابا خويا جي عند حبيبي دابا. الشركة تفات ليها. الله يرحم لك الوالدين، الله يكبر بك، والله الا محتاج خدمة خوك. الله يسترك. دابا خويا عطيني ساعة ديال المكانة نكون عند حبيبي. الله يحفظك، الله يرحم لك الوالدين، الله يحفظك. صافي نجي. صافي يلا، الله يعاون، الله يحفظك. وهي الحمد لله ملي كتعطف حاجة راه كتعطف. والله الا كنت ناعس وكنفكر نوض نبدل عليا ونمشي عند هاد الناس هادو. وجدان شي زوينة. وجدان تسمعينيش؟ مالك اختي خدامه؟ بقيتي خدامه، خصني واحد الجمعية ضروري نسافر. ما مالي والو، انا جيت نشوف اختي ما عرفت مالها قلبات عليا، ما بقاش كتحتت معايا، ما كتعاود ليا بحال كيما كانت. ياك لاباس؟ قولي لي شكون هو؟ شنو سميتو؟ شنو سميتو؟ شنو هو؟ شنو اختي؟ صافي هادشي خصوصية. مالك شنو بغيتي؟ اختي كتحب ياكي عطيني حنيني. شنو بغيتي اختي؟ والو، جيت ندي ونجيب معاك شوية في الهضرة، نقلقب معاك النار ونعرف اختي علاش مبدله. وضحكينا معاك حتى حنا نضحكوا ونعرفوا شكون هو العريس. اختي راك انت الصغيرة اخر العقود في العائلة، ضروري خصك تجيبي لنا شي واحد يكون. اختي شنو نقول لك؟ صراحة سميتو رياض، تعرفت عليه نهار وقفت لي الطوموبيل en panne، جا هو صايبها ليا، دري قاري ومثقف خدام على راسو، فاش ما كان كيحفر داير بحال الفاس. يعني غيكون لاباس عليه مزيان، هداكشي اللي بغيت. لا ما لابسش عليه، الولد على قدو وعايش غير هو وخوه. مرة خدام مرة ما خدامش، ولكن راجل ونص. داكشي علاش لقيتيني غندوي مع حسن يقلب لي على شي خدمة. قلب لي على خدمة؟ نشوف فين كاين. علاش ما خدامش؟ سبع صنايع ورزق ضيع. ولكن اللي غنقول لك اختي انه راجل زوين، طوله وتجريده والقيمة الله في راسو، حتى ملي كيكون كيهضر معاك الله يعمرها دار صراحة. عرفتي اختي، انت تعرفي انا بغيت لك مصلحتك، خصك تاخذي شي واحد يكون خدام بدارو بطوموبيلتو، ماشي غتبداي معاه من ال zéro، تبداي معاه من ال zéro في الاخر غيخليك. وجدان اختي شوية تكون كتفكري هذيك الهضرة، انا الا دخلت من نيتي ما عرفتش اش يخليني، وزيد انت الا خلاني ولا خلصني ماشي انا عزيز عليا الصراحة. هو اللي غيخسر، حيت انت زوينة ويخلي الزين والتباته ورزانه ما شاء الله، وخدامه وال salaire ديالك وقاريه، يعني ما غيبقاش يخسر بحالك. واش الحياة واقفة على الزين؟ OK الحياة واقفة على القراية، الدري قاري، الحياة واقفة على الشغف، الدري عنده رغبة في الخدمة، عنده باغي يخدم، باقي ما لقاش الدري، ما لقاش. حنا تزيدينا وفهمنا مع القليل الذهب، الدري تزاد ما عندوش، عائلته دات ليه رزقو، ما عنده ما يدير، عائلته دات ليه رزقو. اختي غادي نقول لك انت تعرفي، المهم غيخدم ديك الساعة اللي يجي يتقدم لك، انت دوي مع حسن قولي راه كنعرف واحد السيد، حتى تشوفي شنو غادي يكون، حيت انا واخا هكا كنبقى اختك. الحب يا اختي وما يدير، اش غادي نقول لك؟ سيري سيري خليك مع الحب ديالك. صراحة التصويره جاتك زوينة احسن ديالي. انا لا مشكل ديال ال audio مالك؟ انا ها هو صوتي. عمرين براد كنشربو انا وياك، انت مالك كتضحك بهاد شحال انت مقرقب ولا مالك؟ خويا وين دخلتي؟ الكوزينة راه معنا الناس، راه كاين معنا في الناس، راه تما كيبغيو يدخلوا الكوزينة، تما كيبغيو يطيبوا. لا غير ارتاحيت هنا، كاين بعد شوية. ارتاحيتي هنا واه فوزي مرتموني راه صاحبتي كتبغي تدخل الكوزينة، ملي كتكون هي عارفه حنا كنسلتو، راه كاين بويت مع الناس. صافي عرفت اسمح لي صافي، والله كيسحب لي بلا هي ما شفتك ما عجبنيش اصاحبي. لا والله لا بخير، غير مع الشمس وكنمشي ندفع السيفيات والله. الشمس السيفيات؟ وراه كتضحك مع التليفون. شفت واحد الفيديو ما قلتش لك ديال واحد المش كان فوق واحد. وانت تدخل عندي قول لي اش كاين؟ اش نقول لك اش كاين؟ ما كاين والو، كاين لاغ من الكور صاحبي، الله يهديك، واش عارف ما كنخبيش عليك، انت خويا الكبير كان ما نخبي لك. اصاحبي خصك تعرف شي وحده تكذب عليها، ما تخبي عليها، ما دير حتى وزه. انت بالله يقول لها بالله. زعما كتبان لي فوجي زعما كنعرف شي وحده، واخا ما كنعرفش شي وحده، زعما ال grimage ديال وجهي كيبين لك. ها اخويا كنعرفك مزيان، ولات الناس راه مشيت فيا، فهمتيني؟ ملي جبدتي معايا الموضوع جبدتيه، والله ما نقول لك. ديك النهار اللي دخلت معاك فاش كنت جيت في الطاكسي، طلعت مع واحد الدريه وصيبت لها الطوموبيل. فصيبت لها الطوموبيل قلت لها تبادل النوامر، انا حسن الخير، حسن فهمتي، حسن النية. سير على قدك. وعاودت لها كلشي. تعلقش وتفلق. عاودت لها كلشي. ما توهماش. ما كان وهم ما والو. من الاخر اختي انا دايرك، بغيتيني هوك السلام عليكم، ما بغيتينيش هوك السلام عليكم. السلام عليكم كاع نقولها في الاول. دابا كنتلاقاو بزاف. فين عرفتي تخرج؟ الشارع ديال الشركات اللي فيه حدا الزفت. تما كانت بوحدها وصيفط لها واحد ال tuyau ديال كاين موبلات تما. تما بنت التراب لاباس عليها، حتى عندها كتعرف الكريطه الاخر عندهم كاينين جوج، وحده ملي يدخلوا للمغرب بحال هكا. اقسم بالله عندها داكشي ناضي وال cuir ما شاء الله في الباج. شنو سميتها؟ سميتها وجدان. شحال عندها؟ صغر مني بعام. صغر عندها 26. سير تخدم، سير تخدم من وطن المغرب. زعما شنو يكون عجبو الحال ولا غير ليه شي حاجة غير سيني. تفلى على هكاك عين باين. صوفيا حسن جي تفرج معايا. واش كنقابل هاد التلفازه؟ ما كاين ما يدار، ما تفرج. فين وجدان؟ وجدان راه في البيت خدامه. وجدان شنو مابقاش تريح معنا هاد الايامات وكتعمر معنا الطابله، ما فهمتش والو انا. مالها؟ ما مالها والو حسن، كعارفه خدامه وانت ما كنتفرج غادي تبازطني. كاع خدامين، راه حنا كاع خدامين وكاع عندنا شغالات، خصنا نحسبوا الجو عائلي. راه نتوما اللي عندي خصنا نريح معاك. فين هي دابا؟ راه عاد طيح معاك. راه مبرزطه على الخدمة حسن، الله يهديك خلينا نتفرج. دابا تلقى شاده التليفون ومريحه، شنو نخدموا؟ والله الا كنت عندها غير دابا. وقلت لك عيطي لها، عيطي لها صافي، ما تبقاش تسد عليه في راسك. وحسن ما بقاش تغوت عليا صاحبي، مالنا صافي قلنا لك خدامه، ميك تفهمش راسك شوية. خدامه راه كاع الناس خدامين. قلت لك خصك تريح معنا، خص انا ما تحتش مع اختي، خصك تريح معنا، خصك تريح معانا، وانت اختي الكبيرة خصك تهضري معاها في هذا الشيء هذا. بقى شاده التليفون ومريحه راسك. نوضي الكلمة لي، الله يرحم لك الوالدين، ونوضي. حسن اختك راه كبرات، وما بقاش هذيك الدريه الصغيرة اللي عندها 10 سنين كتشوفها بقى دريه صغيرة، تبارك الله وصل عندها 20 عام. صافي راه هي دابا كانت مساليك وراه جات جلست معانا، ما تبقاش تحكر في الموضوع بزاف. انا لا تكبر ولا ما تكبرش الشغل هذاك، انا باغي اختي نهضر معاها. نوضي اختي كلمة لي الله يحفظك. حسن ما كثرتي علينا صاحبي، وكلمه لي كلمة لي، شنو نقول واحد جوج كلمات. السيدة ما بقاش كتريح معانا، كتعرف واحد خير ناوي معاه المعقول. كيفاش؟ كما سمعت كتعرف شي واحد ولا ما معقول؟ لا ماشي داكشي، خصو يكون خباري. ايه ما كاين حتى مشكل. فين كاين المشكل؟ انا يلاه قالت لي اليوم كنهضر معاها، قلت لها انا ما بقيتش كتجمعي معانا، حسن تبدلتي علينا هادي. قالت لي راه واحد السيد راه معقول قاري، وهو الصراحة ما خدامش. دابا كيدوروا سيناريوهات مورايا ولا ما فاهم والو. لا بالعكس بالعكس، انت هو الراجل ديال الدار، وحنا حتى حاجة ما نخسروا نخبيو عليك، غير هو لا. صافي نوضي نوضي، نعرف شنو ندير. اشنو؟ صافي نوضي نوضي، ما تخلينيش تفرج. ما يدخلوا نكلمها لك؟ لا شكون خونا هذا؟ خصني نعرف كلشي. اختي راه من الصباح وكنتسنى فيه، قلتي لي غادي يجي عندك، فين هو؟ وانا في نفس البلاصة اللي هو فيها. غادي تعطل لي شوية غنمشي في حالاتي صافي، ودرت الخطر تاع عييت. يلا نتسناو حنا في السلام عليكم. السلام عليكم سي حسن. ياك مزيان؟ لا كي داير؟ كي داير؟ كلشي مزيان؟ امور هانيه؟ اش اخبارك؟ الله يحفظك، الله يكبر مزيان؟ بك خويا، الله يحفظك. عاودت لي على الكويستان، باينة فيك دري ظريف ونقيقي. قول لي شحال بالخاطر؟ لا يخطيك خويا حسن، الله يكبر بك. واخويا شحال بالخاطر اللي جات من عندك مرحبا بها. حنا الحمد لله راه ولاد الناس، راه ماشي شي وحدين كنزيكزاكيو، وحنا ما كرهناش شي خديمه لا سخر الله باش نقدروا نديروا دويرتنا، راك عارف. السيرة الذاتية مزيانه، ما عمرك دوزتي الحبس، ما عمرك مشيتي شي بلاصة زعما وانت باقي دري صغير. ها واش بان لك؟ انت كتشوف كلشي عويناتك. الحمد لله ما عمرنا دوزنا الحبس، وحنا انا غادي نجيب الحيط والله قسما بالله. شوف رياض، انا بهاد المسالة هادي انا ما عنديش غرام في المشكل، مرحبا بك. علاش ما بغيتيش تخدم؟ نخدم خويا نهائي، كاينين المعارف ولا ما كانوش المعارف تخدم معايا بزاف ديال الحوايج. غير هو الانسان يكون راسو صغير ويتصنت، ومن بعد الا جاو شي حويجات راه ما كرهناش لك، حتى حنا ما عندناش مشكل. كما قلت لك اخويا حسن، غنقول لك سي حسن اسمح لي لا. شوف كاين السي لا والو. الله يحفظك. خويا حسن خذ راحتك. كما قلت لك اخويا حسن، الحمد لله دوزت بزاف ديال الحرافي خويا، راه ربا وعرف شنو ربا، والله راه الوالدين حنا ميتين عندنا الله يرحمهم. الله يرحمهم. ولكن الحمد لله راه دوزت ميكانيك، دوزت سباغ، دوزت كاع الحرافي ضحك بالك، دوزت كلهم دوزت. ما شاء الله. غير ما سخرش و bac plus 4 والله العظيم، ولا خديت la licence ديالي والمسائل ديالي، غير ما كتبش في الخدمة وصافي والله. ويكون خير ان شاء الله. شوف بهذه المناسبة غنمشيو ناخذ شي عصير ولا شي قهوة ونكملوا هضرتنا مزيان. لا لا يخطيك، الله يحفظك. مرحبا، يلا دير الصمته، يلا سير. هو الدري نقول نعيط تمام. فين هو؟ ساطحهم ديما بالنضاضه. فين هو العقل يا صاحبي؟ انا جاي عيان يكون الله ياخذ فيه الحق، مدني خاطر الجدري جدري نمشي نخلص لابو الحانوت، انا طالع طالع. شي هادشي ولا مكايك مال؟ ودي وجدان. صافي فرق شوف. صاحبي فمك جدري صاحبي مال وجدان اصاحبي، انت عرفت غنتفارق معاك كي درتي ليا صاحبي. والله انا ما نعرف ما كتزكيش. وا قالت لك جي لدارنا نعرفك على خويا. خفتي انت ما كنت غتاخذها ولا غتاخذك، انت اللي غتاخذها تكون فرحان و happy new year والعيبات. فلوس يا محمد، حنا ما لقينا حتى عشا ليلة بقى نمشيو نخطبها وغنجي نسكنها وفين غنسكن انا وياها. كاين مشكل قالت لك جي خطبها بعدا غنمشيو غنهضروا مع مالين دارهم وغندوي داكشي اللي قسم الله ونقادوا الامور من هنا ومن هنا، وانت كتوقف على راسك ونجوجو. ها حنا غنمشيو، خاصك ورد، خاصك سكر، خاصك بزاف ديال الحوايج، فين هما؟ وهذا الشيء غنوحلو فيه الشباب هاد الرجال بين الامان. اي مول الورد غنمشيو عندهم اول فريه لقينا شي وريدات ونديو معانا اول بدا السكر ولا كاع نديو انا ما كارطونه شحال دايرة 2400. واش كتسحب راسك صاحبي؟ خاطب ليا شي وحده عادية ترى واش انا صاحبي، ترى بنت القاع والباع ما كيفاش كيقولوا لها بحال ما صاحبي، حتى الطوموبيل اللي عندها تشريني انا وياك والبيت اللي ساكنين فيه، على ما تقول لي ورده، انت واش منيتك ولا مالك؟ اسيدي شي نظره كولا ما على باليش بها انا، هضر مع الدريه الا بغات كتبغيك كما انت، فهمتيني؟ كما انت وقلت لك هاد الهضرة قلت لك déjà حمرة الراس، كبرتي وليتي كتفكر باقي ما عندك دراري ما عندك هراري. يلا نمشيو ونعمرو على شي براد ونريحو ونهضرو مزيان. انا نمشي عند واحد مول الحلوى انا ونجي. انا الحلوى عندك فلوس الحلوى؟ لا لا، قال لي جي عنده نبغى واحد الفرار ونجي. صايب صايب انت براد كتصرعو مزيان. قول لي دابا انت كي غادي بالخدمة غتسلفني زعما شي هذيك انت كنتي انت كبرتي ولا شي بوكيته ثاني والجويجه وما كاين ورا داك ورا. كنا بغا نسبقوك انت الاول ساعة صافي، ليش ما جيتش انت؟ تدخل الهضرة. اسمح لي هادشي في الحق عرفتي خصني نشرب شي قهوة نمشي. اسمع رجل معايا شوية كلشي كده. جايبين ورد، جايبين سكر، جايبين تعرف ضروري شي حلوة شي حاجة تمام. صافي صافي اصلا هي قالت لي نجي معاك ولا قالت لك كلشي انا في الدار، انا بغيت نعرفهم كيفاش دايرين، واش طالعين علينا ولا هابطين. يلا زيد الضغط. تقدم انت صاحبي انت. زيد انت الاول. بسم الله اللهم صل على محمد. السلام عليكم. خويا محمد وجدان محمد. متشرفين، دخلوا مرحبا بك. وجدان حسن يا دخول. حسن يا دخول. مرحبا بكم اختي. هذا محمد خو رياض، وهذا رياض اللي عاود مشرفين اختي. déjà حسن راه كيعرفو. سير دخل نجيب جيتي. خويا حسن هو خويا محمد اللي قلت لك عليه اللي كان راه. اسمعني يا ولدي مزيان، ولا بالاحرى اسمعني يا محمد. ما عنديش سلعه للبيع، ما بغيتش تشري شي حاجة قصة السوق. هذا ماشي سوق، هذه دار ديال ولاد الناس. انت راك فاهم وانا فاهم وما محتاج فهمك، وفهم البروج ديال خوك فاهم. البروج ديال خويا. خويا حسن واش هاد الهضرة؟ دخلي داخل. لا دخلي داخل. حسن كاين شي حاجة كاين شنو؟ بغيت نمشي. خوك ما فاهم والو. حتى انت ما فاهم والو. اختي ما فاهم والو. شي مزيان واش اللي كاين. لا انت لا ديك اختك. سبحان الله العظيم. حقي كامل اللي مشى انا وخويا عرفتو فين كاين دابا. سبحان الله العظيم كيقولوا الدنيا قصيرة. ماشي مشكل. شوف ما صحابك هنا بدات قد على الحرب موجود. انا عجبك. مرحبا. تبارك الله عليك. تهلا بخوك. بلاش مزيانات. لا لا يخطيك. اش كيديروا هادو هنا؟ كيفاش وصلوا لينا؟ ما يمكنش. وجدان دابا قول لي فين عرفتي تخيش؟ انا ما بغيت كي لا عرفتي لا عرفني. قولي شنو واقع، قولي شنو هادشي هذا، بغيت نعرف شنو هادشي اللي وقع دابا، شنو ديك الكلام اللي كان كيقول لك خوه. ها شوف سمعك ليا مزيان، انت ديما كنقول لك راك ما فاهم والو ما عارف والو. ديما ما فاهم والو، ديما ديك الدري الصغيور اللي كيبان لك، ديما ديك اللي ما تعولش عليه. هكا بغيتي تقول ياك؟ انا وضحت لك دابا هادشي اللي بغيتي تقول ياك؟ تصنت ليا، تصنت ليا. راه ماشي اي واحد مشينا صوبنا لها الحاجة وتعلقنا بالله، تعلقنا بها غير نبغيوها غنمشيو نتزوجوا بها، تنعرفوا فصلها ونعرفوا منين جاية وكيفاش هي وشكون هي. اسمع لي الاستاذ العزيز، صافي طحتي في هاد la merde هادي، خليك في هاد la merde. شنو المشكل؟ خاصك تخرج منها وانت راجل. قولي شنو المشكل؟ علاش درتو بحال ما هكاك انت وخوه؟ اشنو؟ كاينه شي حاجة مخبيه عليا ومازال كتزيد كتنافق فيا وكتزيد مازال تخبي عليا. دوي يا صاحبي دوي، قول شنو كاين. انا غنقول لك كلشي، صنت ليا مزيان، حل معايا راسك. انت بعض المرات كطنك وباغي تعرف هادشي كامل منين جاي. انا نوضحك مزيان، شي هاد الناس اللي كنتي عندهم هما ولاد عمك، هما اللي داو لنا رزقنا، وهذاك خوهم عندي معاه حساب كبير اللي انت ما غتفهموش وما غتعرفوش، حيت انت مطنك كسول وانا كنت كنلعبها ذكي، ولكن رديتي لي بهلول قدام هادشي كامل. رجل معايا فهمني مزيان، وماشي اي وحده تعرفنا عليها ونولوا نتاوى. علاش ما قلتيش لي؟ شوف العذاب اللي دوزتي في حياتك، كون راجل. علاش ما قلتيش لي في الاول؟ انا قلت لك دابا. حتى دابا، حتى دابا عاد كتقول لي بحال هكا، حتى دابا عاد كتقول لي هكا، كتقول لي بلي يلاه تحمل. لا ما يمكنش تكون هي متحمل. لا لا تنفهم شنو فين ما نبغي شي حد، ما نبغي شي حاجة يحرموني منها. حتى هاد الدرجة انا كنبان ليهم صغيرة في عينيهم. صافي غادي جبت مو با، صافي يديروا فيا ما بغاو. بزاف عليا هادشي انايا، خصهم يفهموني علاش رفضوا الرياض. مالك كتشوفي؟ انتم اللي مالكم. بغيت نعرف انا السيد مني جا علاش جريتي عليه، وقول لي شنو كاين، شنو هي الحاجة اللي غتخليك تجري على الدري وانت تلاقيتي معاه وجلستي معاه وقلتي ليه سير جيب عائلتك واجي. ليه مزيان الله يرضي عليك. انا راه خوك كبر منك وعارف شنو تندير. انا السيد ما ارتاحيش ليه، خوه الكبير ما ارتاحيش ليه، هو في الشكل الله يعم باينة فيه ظريف ما عارف والو. انا خوه كبير ما ارتاحيش ليه، ما عارفش خويا ما غناخذوش هواية. انا باغا الرياض وزيدون مادام رفضتي خصك تعطيني السبب علاش، وعلاش مني شفتيه تلونتي. علاش تلونت؟ انا لا، انا داك السيد ما دخلش ليا لخاطري وما بغيتيش وما ارتاحيش ليه. واش انا ما ارتاحيش ليه غتبغي انت؟ واش انا ماشي خوك ولا شنو؟ واش مصلحتي اللي كتهمك ولا مصلحتي هو؟ سيدي انا كتهمني مصلحتي، وزيدون انا ناخذ الحاجة اللي انا كنبغيها، ماشي حيت انت خويا وكبرتيني وربيتيني غدير فيا ما بغيتي. انا ماشي جفاف تمسحوا فيا رجليكم. اختي والله انا عارف، انا عارف مصلحتك اكثر منك انتيا، وانت راه ما عارفاش بزاف الحوايج ومازال صغيرة. شوف ومازال غيجي هو صافي، هو صافي مازال غيجي شي ولد الناس وغادي يستاهل اكثر منه هو صافي. دابا واش مع خوك ولا مع هو؟ ما صافي والله يرضي عليك اختي، والله يرضي عليك. وصافي شوف هادشي، هاد الشيء هادي غنمشي نخرج انا وياك ياك، وندير اختي خاطره وناخذ اللي بغيتي انا. غنسالي لي هاد الموضوع الله يرضي عليك. وصافي وصافي صافي نمشي بخاطري، خليك بوحدك يلا ارتاح. ناخذ لك اللي بغيتي. باقي كنبان لهم ديك الدريه الصغيرة اللي غيحذرني من ناخذ لك شنو بغيتي. انا راه كبرت، انا من حقي ندير اللي بغيت ماشي اللي بغيتو. جاوبك علاش يا سيدي ربي كيوقع ليا بحال هكا؟ علاش انا الوحيد اللي كيوقع ليا بحال هكا؟ من صغري لا اب لا ام، حنا ندير الاب والام تحرمت منه، ونزيد عاوتاني من السيد اللي بغا قلبي حتى هي نتحرم منه. علاش يدير بحال هكا؟ علاش عمي؟ الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. هادشي فينا بحال هكا يا بلاتي. باش قيصوني عليا، باش قيصوني عليا، قيصوني عليا. شوف القميص، القميجه، قميجه ما، القميجه، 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 القميجه اللي جيبت بقات لي القميجه. انا ماشي ديال الحب، انا ماشي ديال الحب، انا ما درت حتى شي حاجة. انا ديال الانسان ديال تماره، تخلقت لي باش نضرب تماره، باش نبقى في تماره. ما خاصنيش نكون في شي حاجة ديال الحب نهائيا. نهار اللي بغيت مرة واحدة بغيت في حياتي، قلت الانسان اللي غتعوضني في الحنان ديال الام. تصدق بنت عمي، تصدق بنت عمي. هادشي ما خصنيش نسكت عليه. هادشي خصني نرد الحق ديال العائلة ديالي، خصني نرد الشرف ديالها، وضروري خصني نردو. الو معاك رياض، قول لي كاين شي لعيبة؟ ما سوقكش في خويا، ما سوقكش في شي حاجة. كنقول معاك انا دابا كاين شي حاجة عجبني عليا انا. انا غتلقاني حتى ال pharmacie، انا غنجي ناخذها. ما سوقيش في الفلوس، اي حاجة بغيتها غنعطيك. يلا امشي بحال هكا بحال هكا. هاد البلان عاوتاني يا ربي السلام. هادي مكنتش دايرة بالحساب هاد القضية هادي، مكنتش عارفها، خرجت ليا على غفلة. حسن ها جيتي خويا كتهضر مع راسك. هادشي ما فهمتش انا ولي باش ما يخرج ليا هاد ال plan هذا، ودي باش ما يجي ندخل من هذا شي. خويا عاقل متعصب كتبدا تصايبيني الحوايج. واختي راه معصب الله يستر ليا الدم. شي حاله شي ما فهمتش انا من خرجت السيد هذا، ما فهمتش. وجدان حتى هي ما ضارتها في الاخر جات لينا. ما فهمتش هاد الصدفة كي دايرة انا، والله ما فهمتش هاد الصدفة كي دايرة. شوف نقول لك واحد الحاجة، هادي ماشي صدفة، هادو يكونوا متفقين. متفقين؟ واش ما عارفه والو وجدان؟ هو خوه الصغير ما برهوش. لا ما كنظنش. حيت ماشي شي واحد اللي عادي يجي خوه مطاسس ما غاديش ما يدي ما يجيب، يبان لي هادشي عادي. خشنا بزاف بزاف على الصدفة. هو اللي بان ليا تحت راسو العشينه، بان لي باين تعاقب. شوفي تجمع معايا راسك ضروري. واي حاجة غتقولي ليا، اي خطوة درتي، اي خطوة كديرها في وجدان تبعيها بعينيك، شوفي فين كتمشي فين كتجي شنو كدير. السيد راه ناوي على خسيت. خويا حسن انت عارفني انا دابا وجدان خصني نحطيها غير بصح، ما خصهاش تبقى تلاقى ليا مع داك الخاينه. واخا حنا دابا تفرشنا ما عندنا ما نديرو، خصنا ضروري نردو البال. لا انا لا انت اخويا ضروري هادشي خصو يتحطى. هو ما تبقايش بحال دابا مدهصه بحال هكا، خصك تحضيين ماشي تبقاي ديك حسن انت واش مدهصه دابا؟ راه ما بقاش التهصيص دابا، خصنا l'attaque، خصنا نشوفو شنو نديرو. انا ما كرهتش كون تحولنا كاع خونا هاد المدينة. اش غدير؟ واش دير اللاطه ديال الفران ولا ديال الحسن باش طايبه مزيان؟ يلا دوري عيد لي بالك دوري. ملي راجل اللي مرة في الدار هادي جي خارجي ليا من الجامع عاوتاني، شنو بغاو عندي؟ ودي انا بغيتي تعذبي راسك ولا بغيتي تعذبي راسك؟ نعذب راسي؟ علاش غنعذب راسي؟ واش تعذبتي ولا مالك؟ ما كتجاوبنيش في التليفون ولا ماشي مشكل، نجيو نلقى الباب محلول ماشي مشكل، ولكن باش نكون نعمر انا في اتاي وانت غير كتخمم وكنعيط لك وما كتسمعش ما يمكنش. بلا ما تخمم عندي من ندوز ليا انا نجيك الصراحة. خلينا سيدنا من براد، جيني من الاخر وقول لي شنو كاين مالك. اللي كاين هو السيدة اللي كنا كنبغيو لاول مرة بغينا في حياتنا وقلنا غنجربوا هذا الحب هذا، طلعت بنت عمي. بنت عمك؟ ولا كانت بنت عمك فين كاين المشكل؟ هذاك هو المشكل. كنا عاودت لك على قبل هذاك عمي اللي كان خدا لنا الوارث بسبب باش مات الوالدة ومات الوالد الله يرحمهم. ماشي بنته. بنته ولا انا ولا هي عارفين. تخيلي معايا نهار غادي نمشيو نخطبو، جاب الله ما مشيتيش. غادي ندق بحال ما هكا حلنا الباب. خوك ما فاهم والو. حتى انت ما فاهم والو. اختي ما فاهمه والو. شي مزيان باش لقيتك هنايا. لا انت لا ديك اختك. سبحان الله العظيم. حقي كامل اللي مشى انا وخويا. بين الكبار بقينا حنا كنشوفو. المشكلة طحتي فيها شي صراحة ما تبغيهاش لعدوك. ولكن هادشي كامل دارو خويا. كيفاش دارو خوك؟ وخوك اش دخلو في هادشي؟ حيت خويا ديما كيبان لي انا وداك الدري الصغيور، داك الدري الصغيور اللي ما كيقدر يعرف والو. شحال من مرة قلت لي محمد وريني شكون هما هادو، شكون وريني شكون هما هادو، نمشيو ناخذوا حقنا. كيقول لي انا عمك غيكون ماشي، عمك باقي في المدينة الاخرى. ديما كنت كنبان لي باقي دير بحال شي بخوش هادي. صلي على النبي. خوك راه كيخاف عليك. خوك الا بغاك تبعد من ديك العائلة والا راه عارف انهم كفارة وما غاديش يحيروا لا فيك لا فيه. الله يهديك. انا بلا تقصد بخير راسي الله يرحم لك الوالدين. ديك خوك كيخاف عليك، خوك كيدير لك، خوك كيفعل لك. خويا ما كيبغيش ليا الخير. كون كان بغى ليا الخير كون وراهم ليا النهار الاول، كاع ما غادي يوصلوا لهادشي كامل. ايوا حيت انت ما عارف شنو داز على خوك، كي خليتي انت كنتي صغيور. راه خوك اللي عاش العذاب وخوك اللي تمرمد معاهم، خوك اللي ما خلى ما دار. يعني انت هادشي خصك تكون عارفو انت ماشي انا. ريان جيتي شفتيني الله يخلف عليك ياك. هادشي علاش ما كنتش كنجاوب حتى شي واحد، وهادشي ما بغيتش نجاوب حتى شي واحد. شوف انا ما كنحبش كلمات، انا راه ما جيتش هنا باش نوريك ولا نوضح لك، انت راك عارف احسن مني، وانما اللي صحيح صحيح والغلط غلط. سناء يلا نوصلك. انت جلس راه غنشوف سناء يلا نوصلك. الله يهديك ريان. يلا نوصلك. جاوب رياض. وجاوب اصاحبي جاوب. معليش دم حق الله. مالك شنو عندك شنو كاين؟ واش شتي شنو غيكون كاع؟ كي دازت الخطبة ديال اختك بعدا؟ ça va مزيان الخطبة ديال اختي؟ اي ديك شنو الخطبة؟ صدمت واحد الصدمة ديال العمر. كيفاش صدمتي؟ شنو كاين عاود لي؟ شنو كاين؟ انا لا السيد طلع ولد عمي، ولد عمي درت معاه مشاكل من قديم بزاف ديال الهضرة خصها دير، ولكن دابا ما عنديش نقش باش نقول لك. ولد عمك؟ ولا كان ولد عمك فين كاين المشكل؟ عادي راه باغي يتزوج على سنة الله ورسوله، راه ماشي داخل من الشرجم. شنو نقول لك؟ عمي اللي هو باهم هو هو مول الشركة اللي عندنا حنا دابا. يعني هاد الشركة ديال عمك؟ ديال عمي، ومن بعد ما توفى عمي خداها الوالد. يعني خداها ليه؟ هما كيسحاب لهم ان الوالد ديالي نصب عليهم على باهم وداري الاسهم ديالو في الشركة. ولكن اسمح لي انت قلتي الشركة ديالو داها الوالد ديالو. ماشي داها، هو راه خوه، هو عنده حق على ولادو. ولادو ما ورث ولادو عنده الحق. متعافق معاك في هادشي، ولكن الوالد كان هو الاهل، كانوا الدراري باقيين صغار وما عارفين والو، والوالد سول على كلشي، هو هادشي اللي كاين، ما كاينش شي حاجة اخرى. غير دابا انت ما بغيتيش تقولي الوالد نصب عليهم حيت هذا كيبقى باك الله يرحمه. لا يديك شنو نصيب، وراه خوه وقف مع خوه الله يرحمه. وقف مع خوه ملي غيكبروا الدراري غيعطيهم ديالهم، donc ما عطاهم والو اذا نصب عليهم. ما ضربوا على تماره لا والو، ولا ضرب تماره مع الوالد. ايوا شنو درتو دابا؟ صافي فاريتو ولا شنو؟ فارينا خطبه. خطبه نعطي اختي انا. طيب شنو نيتك؟ والله يهديك داكشي راه ديال الدراري الصغار، داكشي راه فات. صح. شوفي انا شي حاجة ما غادي نصورها منه، وهو ما غاديش نوافق عليه واخا يطرى اللي طرا. السلام عليكم. ولكن هاد السيد ميسور الحال وخدام على راسو ولا شنو؟ كنشوف لا ميسور الحال لا والو، صافي خلينا لك السلام الله يرضي عليك. الله يهديك عمرك تصلح الغلط بالغلط. الدريه كتبغيه وهو كيبغيها، ونفرضوا الدريه زادت حوايجها وزادت تزيد ولا تتخرمز، والله لا كتخرمز. وشنو شنو شنو كيقولوا العائلة ديالك، عمتك وهي شنو تتقول؟ شنو يقول اختك وعمتك؟ اش كيقولوا؟ شنو هما يقولوا القرار ديالي انا ولا الاخر؟ شنو يقولوا هما كاع؟ ايوا سيدي انا راه خطيبتك وغنقول لك جوج كلمات، هاد القرار اللي خديتي قرار خطا. ولا لا عارف كندير. عارف اش كدير؟ عندك كترجع تندم. ما غنندمش. ما تندمش. حسن الله يهديك. هي دابا سيدي انا كنبغيك وانت كتبغيني، غدا غدا يوقع شي مشكل تسمح فيا، من قلبك قاصح بحال هكا. ما غندمش. الله يهديك الله يهديك الله يهديك حسن، انا ما بغيتكش طيح شي لوكا ما هياش والله. ما غاديش نندم، هضرت معاك السلام عليكم. ما غاديش تندم، انا غادي نشوف ما غاديش تندم، ما نوض نصايب لك شي حاجة. فهمتش انا والله ما فهمتش والله، مطارق من كل شوية. وصافي اخويا لا تشارجا دي صافي ماشي مشكل. واخا انا نعيط لك. ما الزين ديالي الامور ديالي الزين ديالك باغا تفهم شنو كاين. شنو كاين؟ ما فهمتش. شنو هي الحاجة اللي مخبينا عليا؟ شنو هي الحاجة اللي ما باغينش تقولها ليا؟ واش فهمتك حنا نخبيو لك شي حاجة؟ ايوا خويا قولي شنو كاين، وقولي علاش رفضتي الرياض ما بغيتيش ياخذني. عاوتاني الموضوع ديال الرياض. عاوتاني الموضوع ديال الرياض، تتقول لي الهضرة اللي غادا تقنعني واللي غادا تخليني ما نقبلش على واحد الدري اللي خدام على راسو وكيحوفر على راسو فاش ما كان. انا اللي خدام على راسو ما قلنا حتى شي مشكل، كيحوفر ماشي مشكل، راجل ونص ماشي مشكل، ولكن قلت لك المشكل عندي في خو ما ارتحيتش ليه انا، وصافي مابقاش نعاود معاك نفس الهضرة. خويا انا خو ما غاديش نتزوج به، انا غنتزوج برياض، وزيدو النهار غادي نتزوجو راه غنستقلوا لا عليك لا على خويا. اخر مرة تبقى تقول لي غنتزوج برياض. السلام عليكم وصافي، هضرت معاك في هذا الموضوع ما زدتش معاك فيه الهضرة. وتا انا خويا داك السيد هو اللي باغا وما غاديش نتفارق معاه. تقول لي شنو كاين؟ وجدان انت ما عارفاش بزاف د الحوايج ولا عرفتيهم غادي القرار ديالك غيتبدل. ايوا سيدي عرفني بردني. استغفر الله العظيم لا حول. وجدان انت باقا صغيرة على هادشي، خليك بعيدة الله يرحم لك الوالدين. باقا صغيرة غير في عينيكم، اما انا خويا راه كبرت. ديك وجدان الصغيرة اللي كنتو كتفلاو عليها باجي تخرجي ناخذ لك اللي بغيتي ديري اللي بغيتي، وجدان راه كبرت. واخا الا كبرتي وتصنتي ليا مزيان وسمع شنو غنقول لك، وعندك الكبرانيه ديالك ما تنفعك ملي غنهضر معاك. شوفي انا هذاك السيد كنعرفو من شحال هادي، نصاب واحد الشفار، هذاك كان خدام مع المرحوم الله يرحمه، والمرحوم كيدير فيه واحد الثقة عمياء، وعطاه واحد الكاميون ليديه، لا جا هو لا كاميون، مشى دا السلعة تقريبا شي 80 مليون ديال السلعة، وبا من تما وجداتو الفقصه وبسببها مات، بسببو مات الوالد. هادشي علاش كنشوف فيني الشوفه ديال ما كرهتش نقتلو. علاش خبيتي عليا هادشي؟ كنتي تقولي لي مني جاو، كنتي تشنق عليه وتقول له واش نسيتي شنو درتي، علاش غير جريتي عليه وما بقيتي كتشوف؟ واش انت مازال صغيرة على هاد الحوايج هادو، وهو اصلا راه خدا فيها العقوبة الحبسيه ديالو ودار خوه طعم باش ينتقم منا. خوه راه ما كاين لا حبس لا سجن لا والو، خوه دار السيادة باش ينتقم منا انت واستغل السجن ديالك بالصغوريه ديالك ويدخل عن طريق خوه وينتقم منا. هادشي كامل باش ينتقم منا ومن الوالد الله يرحمه. صافي هادشي اللي بغيت تعرفي، وها انت عرفتي يا لاله، ودابا بقيت تبدي لي رياض في الزواج. دابا نشوف واش غيعجبك ولا ما يعجبكش. عيطتي عاوتاني تبكي، راه انا ما بغيتش نقول لك هاد الهضرة، انت اللي خليتيني نقولها لك. شكون؟ اهلا خويا. سلام. مرحبا بالزين. سيدي سيدي خذي راحتك. مرحبا بك. شكون؟ جابت علي مرحبا بك، ما عرفتش شكون. وصافي دويتي ليا عليها. الخطيبه ديالي. شوف ريح واحد شوية بما شتي واحد موجود، كلشي موجود، خاصنا الحلوة. مرحبا بك اختي، مرحبا بك، حبك الجنة الله يخليك. يا اختي اللي قلت لها مشرفين ما شاء الله، ما شاء الله. سلام عاودت لك عليا، صبرات معايا مسكينه واحد العامين، هادشي كامل اللي قلت لك راه هي مولاتو. لا باينة فهمت الناس ما شاء الله عليها. الله يجمعنا في الخير يا ربي، امين. طاعة الله. شوفي سلام اختي، الله انا دار ظريفة ودريويشه، وعندي اختي واحدة اخرى ان شاء الله عاودت لك عليها صغيرة. تجيب الوقت وتشوفيها ان شاء الله. ان شاء الله. شوف انا خليني نمشي نجيب شوية حلوة. خلينا لنا شوية، ما كيخايفه مني. ونجيب معايا شوية الحلوة، خذوا راحتكم. يلا معاكم. ايوا اختي كي دايرة؟ الحمد لله. بخير، امورك مزيان؟ انت لاباس الحمد عليك؟ لله، داركم مزيان؟ والله الا كلشي بخير. الله يحفظك ويجزيك. نتمنى نكون خفيفة على قلبكم. مرحبا بك اختي، الله يخليك. باينة فيك بنت الناس ما شاء الله عليك. ربي يكبر بك. كتسكني غير هنا؟ كنسكن تحت على الجامع. تحت الجامع الكبير. مشرفين حبيبه، مشرفين. ديما حسن اختي كيعاود كيشكر لي واحد السيدة معرف عليها والله عمرها دار. والصراحة داكشي اللي كيعاود عليه باينة فيك تبارك الله بنت الناس مأدبة وقاريه ما شاء الله عليك. قولي لي واش خدامه؟ خدامه، ومرة مرة كنمشي عند خواتاتي لبرا. واش غادي ندير؟ ضروري نديرو الخاطر هكا وهكا. ايوا مزيانه لاله، متشرفين. ما عندك ما دير واحد ويدير الخاطر هكا وهكا، هادي هي الحياة. داكشي اللي كاين، الا ما جيتيش دير الخواطر غتسمي ما مزياناش. هذاك الشيء اللي كاين حبيبتي. وقولي لي فين اختك الصغيرة؟ ما بانتش ليا. لا راه كاينه، غير هي شوية عيانه هاد الايامات، كان شي مشاكل داكشي علاش. ياك ما كاين باس. واش غنقول لك اختي، جات خطابه واحد خاينه. اش غنقول لك، ما كنحملوه ما كنقبلوه. بلاش نقول لك التصوير. دابا هذا عجبك؟ دابا ما عجبكش؟ واش غتجا انت شفتي بقيتي مصدومة، حسك مسكينه هي طاحتكم زين، لا خدمة لا قرايه لا والو. صامت اختي تعيش وبغات تفطر لنا البصله. هادشي اللي غادي نقول لك اختي. ما اختي شفتك ساكته. ما عجبكش، راه باينة ما غاديش يعجبك. اما كون شتي تلاقيتي معاه لا حول ولا قوة الا بالله. وليدي مالها؟ مالك اختي؟ عاد صبر شو سمعت وانت تشوف. جيت عندك. علاش جيتي عندي؟ بالسلامة. ماشي مشكل، تقريبا باش نمشي بحال نمشي بحال. دخل. تقطع في القلب. اللي شافك داك النهار يقول ماشي هو اللي ديال اليوم. انا عارف انت معزه ديالك مع البال الله. انا ما بقيتش باغي نشوف خويا في الدار، بقيت باغي نتلقى وجهي معاهم شوف باش نريح عندك. لا ماشي هذه. كيفاش الا قبلت عليك؟ واش شوية لاباس؟ مش عارفني انا غنخليك في هذا الوقت هذا. الدار راها دارك. انا عارف شنو جيت عندك انايا، انت الوحيدة اللي بقيتي عندي مورا خويا. مرحبا بك، انا ما هزاتكش لا بنزل فوق راسي. فيه الجوع، ما كليتش دابا تقريبا شي 3 ايام ما كليتش. مسكين فيك الجوع، حاب ديك الشكرانيه وسير الكوزينة انا ما فيا الجوع. شنو زعما انا غنطيب؟ ولا انا غنطيب. انا نجي عندك ضيف زعما مش خصك حبيبي انت. شكون قال لك ضيف؟ داركم هي. سير دخل الكوزينة ديال اللي عجبك. انا نصبح الكوزينة. يلا سير نصبح. الاولى والاخرى الله يدير لي فيها خير وصافي. ما عرفتي ديال باش لعبتي وجيت. مرحبا بك، الدار دارك وجدي. الله يبارك فيك. فين ورايا؟ نعم. وفين الملحة؟ وراه الملحة تما راه باينة. شحال مرة كنقول دابا هادشي ودير نضاضر. واش دابا الملحة خانق والله الناس كيديروها في كديري انت هنا؟ هادشي كاع ما اتفقنا عليها سنة. اش كدير عندك هنا؟ بالعاني درتي بحال هكا ياك؟ بالعاني. ريان هذا ماشي اسلوب ديال الهضرة، اجي جلس ونتفاهم. اش كديري انت هنا؟ نعاود نسولك اشنو كديري هنايا؟ جيت باش نشوفوك ونهضروا معاك، الا كان ممكن سناء تخلينا بوحدنا نهضروا شوية. واخا ريان غتسمع شنو غتقول وديك الساعة يكون خير ان شاء الله. سلام، ما كنتش كتسنى منك هادشي هذا. واش انا عارفني غنبغي لك الضرر؟ سمع شنو غتقول. واش انا عرفت من الصداع وتجيبي لي الصداع حدايا؟ ضروري خصكم تهضروا، ضروري خصكم تحلوا المشكل. ارا ديك الملحة دابا انا وليت صداع. بغيت نعرف حاجة واحدة، شنو درت لك باش نستاهل من عندك هادشي اللي درتي معايا؟ انت دابا كديري راسك بلي ما عارفه والو. سبحان الله العظيم كتمثلي واعر، دابا انت مديري ليا الدور ديال البراءة بلي انت ما عارفه والو، وانت عارفه كلشي وعارفه بلي انت هي. انا ما عارفه والو، انا الحاجة الوحيدة اللي عارفه ان خوك كان شفار وشفر لبابا فلوسو باش كنا صغار ودخل الحبس وانتوما تجمعي فمك. وعارفين مع من كدوي. اذا كدوي عليا لا خويا، وحنا مربين احسن تربيه. كذب عليك داك. ايوا عاود ليا، قول لي اشنو كاين. وجدان انت راك بنت عمي، انت بوات داك السيد اللي قتل الوالدية بالفقيس، اللي شفرنا ولد ديالنا وحيدنا رزقنا، شفرنا القهوة، حيدنا نصنا من الشركة، انت هي بنته. اش الهضرة كتقول؟ با ماشي شفار، وشنو اللي غيخلي با يحيد الورد ديالكم؟ واش القصة اللي كنتي عاودتي ليا في الجرده طلع با هو عمك؟ ها انت دابا وليتي كتفهمي، دابا وليتي كتفهمي. عافاك جمعي داكشي ديالك نوضي خرجي الله يرحم الوالدين. لا رياض، انا ما نستاهلش منك هادشي اللي كنسمع، وزيدوا اللي داروه هما اللي الكبار، شنو ذنبنا حنا الصغار؟ وجدان عرفت انا كنحس، انا ماشي عندي قلب ديال الدجاجة ولا قلب ديال الحجر، ولكن خوك ما غيخليناش على راحتنا. لا حنا ماشي سخنة في خويا، المهم نكون معاك وتكون معايا، وانا مستعدة نصحح الغلط اللي دار خوتي واللي دار حتى با الله يرحمه. انا ما نستاهلش منك هادشي يا رياض، صدمتيني، بقيت عارفه ما نقول. خويا علاش كذب عليا وقال لي باللي نتوما اللي شفرتونا؟ خوك غيحاول ال maximum يلقى اي قصة باش يبين حنا خايبين وهو زوين. باك هو اللي حيدنا الورد ديالنا، حيت حنا ما كانش ديك الساعة عندنا الحق باش نورثو، وكان في normalement ملي خصنا نكبروا خاص يعطينا حقنا، في الاخر شفرنا حقنا، قتل امي بالفقيس بالفقسه وقتل با. رياض كنوعدك بلي انا غنقاد هادشي كامل ان شاء الله. المرة الجاية ما غنرجع عندك الا وغادي تكون انت راضي. دابا غنخليك حيت هادشي بصح ضرني في راسي. كنتش غنشوف، ما كنتش غنشوف، شنو غنقول لها هادشي كامل؟ وجدان؟ نعم عمتي. غير بنيتك قلتي شي حاجة، شنو درتي بنيتك؟ ما عندوش منين يدوز. وعلاش بنيتي؟ مالك؟ شنو واقع؟ شنو نقول لك عمتي؟ مالك؟ الا كنتي تعقلي على واحد جوج ولاد عمي كنتي كتعاودي لي عليهم باش كنا صغار. اييه بنيتي، رياض ومحمد. اييه مالك؟ شنو وقع لهم؟ جابتها الصدفة وتلاقيت مع رياض، وما كنتش عارفاه بلي ولد عمي. مني جا بغا يخطبني حسن جرى عليه هو خوه، وقال لي بلي كان دا الفلوس من الشركة وما قالش لي راهم ولاد عمي. ملي تلاقيت مع رياض عاود لي الحقيقة كاملة، وعرفت بلي با دا لهم رزقهم ملي كانوا صغار ولا حهم الزنقة. حتى انت عمتي عارفه هادشي، ما ديريش راسك ما عارفاش. عارفه بنيتي، غير رياض اللي شحال هادي ما شفتو بنيتي، راه كان عا صغيور. كانك تقولي لي شنو كاين بنيتي؟ راه شحال وانا نقلب، شحال وانا نقلب عليه غير باش نلقاه ونعاود لك la vérité كاملة، ولكن بنيتي راه ما لقيتوش. اش غندير؟ قلت خلي حتى لو كان يجيبها الوقت ونتلاقاو بهم ونعاود لك الحقيقة كاملة بنيتي. انا عمتي عارفه شنو غندير. شنو غدير؟ ان شاء الله كاع داكشي اللي خسروه هما غنقادو انا، وانا رياض ما غاديش نتخلى عليه، كيبقى ولد عمي وراجل معقول ولد الناس. حتى محمد ما شفت منه حتى شي عيب، من حقه يدير اي حاجة، ومن حقه يتقلق، ومن حقه يقول لخوه ما تبقاش تدوي معاهم، حيت بسبابهم حنايا، بسبابنا هما ولاو ما عندهم ما ياكلوا. بنيتي انا عارفه داكشي اللي داز عليهم بنيتي راه مش ساهلش، ورزقهم هو اللي باش عايشين. انا نقول لك راه الحقيقة عارفاها كلها، ولكن بنيتي ما الفلوس راه كيبقاو وسخ الدنيا. اش نستاهلوا دابا ملي كلاو العرق اليتامى؟ اليتامى بنيتي صعيب، بحال كياكلوا النار في كرشهم. ولكن كنوعدك عمتي ان شاء الله الحق غادي يرجع لمالي، وانا ورياض ما غادي تفرقنا غير الموت. كنوعدك غادي نجيبولك وغادي تشوفيه وتحيي صله الرحم مع ولد خوك. الله بنيتي شحال وانا داك النهار هو الكبير عندي، الا جبتي ليا ولد خويا غنشوفو ونشم فيه غير ريحه الوالد ديالو. الله بنيتي هكاك نعرفك راه قلبك ابيض، وعارفك بنيتي غديري كثر، عارفك بنيتي ما غتخليش على ولاد عمك. صوفيا غير عرفتني، عرفت الحقيقة، شدت الكار ومشات هربت عند عمامها الاخرين. ياك؟ ايوا خليها، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق ويبين العلامة في القوم الظالمين. الدنيا صغيرة. وانا بنيتي نمشي نطيب لك شي حاجة، واقيلا ما كلتي حتى حاجة. فياش ها هو ساندويتش قبيلة جبتو الله. يا بنيتي ماكله تا الزنقة ما عييتيش منها. خلينا نمشي دابا كنهضر مع المحامي قاد لي شي امور. يلاه بنيتي واخا. سلامة الله. شحال انتي ساكته على الدم. سناء حلي الباب. انا في الحمام، حلو انت. عيدي تمشي لي باش خدام عندك غنحل لك الباب. وجدان بقى واقف في الباب. وجدان ماشي حيت عرفتيني كاين في هاد البلاصة هادي تبقاي كل مرة سر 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 سر. صافي هضرت معاك هذيك النهار، donc انا جيت باش ترتاح، انا ما جيت باش نبقى ناقصني صداع اخر. كتهضر بزاف هي. توحشتيني. شنو بغيتي يا وجدان؟ انت هضر هكا. شنو هادشي؟ ملي غتجلس مع راسك كتقرا داكشي وتعرف بلي انا راه ما كنتش عارفه بلي خوتي وجدان دولتهم رزقكم. سولتك سؤال واحد، شنو هذاك الشيء؟ شنو هادشي؟ انا كتبت لك كاع داكشي حقي ديال الورث والنصيب ديالي في الشركة باش هكا ترجعوا شوية من بزاف. شدي هادشي ديالك، انا هضرت معاك هذاك النهار ماشي على اساس باش تجيبي لي النصيب في الشركة. اسيدي هادشي اللي عطيتو لك ديالك وانت اولى به انت وخوك، وزيدون جلس مع راسك وفكر وعرف بلي انا راه ما عليا والو، ولا داروها كبار ماشي غنوحلو فيها حنا الصغار. انا رياض كنبغيك. اش غنقول لك، هادشي هذا اللي درتي ما كنتش كنتسنى منك، حيت انا لا كنبغيك. يا سيدي الا كنتي كتبغيني غدا بحال هاد الوقيته نعاود نرجع لعندك، عندك واحد المفاجاة اللي هي زوينة. دابا جلس مع راسك وجلس هضر مع خوك وقول لمحمد بلي انا راه ما عليا والو في هادشي كامل. محمد خويا درويش مازال تعرفيه وغادي داكشي اللي قالك عليه خوك راه ماشي هو هذاك. اجي شنو هي المفاجاة اللي حتى غدا غادي تعرف. انا غنمشي. بغيت نعرف شنو هي المفاجاة. سيدي عمتي بغات تشوفك، وغدا بحال هاد الوقيته غنجي عندك ونمشيو عندها، حيت هي مسكينه ما عليها والو. واخا تقدر دير معاك هادشي حتى غدا تجيبي. غدا نجي نهبط معاك ال dossier وتلقاني تسمع في الطوموبيل. لا في راسك. حقيقة معشوم ما داش مع هادشي. شتي عرفتي رياض والله الا نهار كبير هذا. عرفتي يا وليدي شحال وانا نقلب عليك، بغيت غنشوفك. ايوا عندي جبتولك. كثر ما الصحة. لاباس وليدي، كلشي مزيان والله الا وجدان. احسن حاجة درتيها هو جبتي لي. الصراحة احسن حاجة وقعت هي تلاقيت انا ورياض. والله الا ولكن عمتي الفرحة ما كملاتش. علاش وليدي؟ عرفتي شتي بات وجدان الله يرحمه، واخا ما دارش ماشي ترحب، خدنا داك الشيء والوالد مات الله يرحمه. اش غنقول لك اوليدي، هادشي كلشي انا عارفاه، ولكن اوليدي راه ما بيدي حيله، ما كنت كاع كنقدر حتى نهضر، ما قادراش اوليدي، واسمح ليا بزاف. عمتي انا راه طلبت منه السماح، وزيدون داكشي اللي داوه ليه راه غيرجع ان شاء الله. يا ربي بنيتي. انت عمتي عيش ما ندوي معاها في الطوموبيل، قلت لها انا راه ماشي داير هادشي هذا، ما طالعش لا في حقك لا في والو. اش كدير هذا هنا؟ عارفه وليدي اللي كاين. اش كيدير هذا هنا؟ اش كيدير هذا هنا؟ سلم على ولد عمي. سلم بعدا بعدا هضر. ما كيعرفني ما كنعرفو. كنعرفك ما كتعرفو. قلت لك اش كيدير هذا هنا؟ الشيء اللي كدير انت هو الشيطان وليدي، نعم الشيطان. عمتي ما عارفه والو، دخل سوق راسك عمتي. اش كيدير هذا هنا؟ جاي يشوف عمته وجاي يشوف بنت عمو. بنت عمو؟ هاكا شوف هاد الورقة. قلب، شدي وراقي بحالك. اش غنقلب؟ ما كاين ما نقلب. شنو كاين هنايا؟ شنو كاين هنايا؟ اللي خصك تعرف انني كتبت كاع الممتلكات ديالي وحقي في الشركة لرياض. شنو هو؟ باش هكا يلاه نرجعوا له شوية من بزاف. شوف هاد الوراق غنشركهم، هادو غنشركهم، هادو غير فوتوكوبي، الوراق الاصليين عند محمد ورياض.